السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس الفيزياء ديال السنة الثانية إعدادي مسلك دولي. الدرس اللي هو ما قبل الأخير ديال الدورة الأولى لي سبستانس ناتوريل إي سانتيتيك. دونك كيسكو سا فو دير une substance naturelle? Une substance naturelle أو لا مادة طبيعية c'est une substance qui existe dans la nature، يعني هي كل مادة تتواجد في الطبيعة. par exemple l'eau، ديوكسيجين، ديوكسيد دو كربون، يعني الماء ثنائي أكسيد الكربون، ثنائي الأكسجين، ثنائي الأزوت. أي مادة نقدر نلقاها في الطبيعة فهي مادة طبيعية. Donc la substance naturelle toute substance qui existe dans la nature. بالنسبة لهذا الدرس هذا إن شاء الله راح نتعمقوا فيه أكثر في السنة الجديد المشترك العلمي من كان. بالنسبة للتعريف كيتعطيها لك définir la substance naturelle. Donc la substance naturelle c'est toute substance qui existe dans la nature comme l'eau, l'oxygène, dioxyde de carbone, aussi on peut dire le carbone. Donc les substances synthétiques. شنو تنقصدوا لا سيبستونس سانتيتيك او الماده الصناعيه؟ نقدروا نسميوها سانتيتيك ولا اندستريال. هاد سانتيتيك هذه هي كل ماده دخل الانسان بانه يصنعها. بحال مثلا انا بغيت نصنع ثنائي اكسجين، واخا كاين في الطبيعي بغيت نصاوب واحد الماتيل ديالو اللي هو صناعي. دونك هنايا باش نصنعو خصني ضروري نمشي للابوراتوار وندير مجموعه من العمليات، من بين هاد العمليات اللي هما التفاعلات كيميائيه. دونك les substances naturelles et les substances synthétiques. Les substances synthétiques, ce sont des substances qui sont produites par des réactions chimiques. يعني المواد الصناعية هي المواد التي كينتجها الإنسان عن طريق التفاعلات الكيميائية dans des laboratoires. Donc, ce sont, on peut dire que la substance synthétique نعطي واحد لا ديفينيسيون صغيرة اللي هو تعريف صغير، هي toute substance fabriquée تيجات à l'homme dans les laboratoires à partir انطلاقا des réactions chimiques. إذا تنقول بأنه تخدموا برياكسيون شيميك. إذا تذكرتوا الدرس الماضي على التفاعلات الكيميائية، أثناء التفاعلات الكيميائية اللي pendant les réactions chimiques on a des réactifs qui disparaissent et de nouveaux corps qui apparaissent. هاد les nouveaux corps هما les produits. دونك النواتج كيظهروا نواتج جديدة نفس الشيء. دونك هاد العام هذا إن شاء الله غتشوفوا لا ماتيير سانتيتيك. غندير واحد ليكزومبل اللي هو لا فابريكاسيون دي اوكسيجين، يعني صناعة ثنائي الأكسجين كيفاش كنصنعوه. دونك التجربة اللي هي تجربة بسيطة سأترككم مع هذا الفيديو الآن تلاحظوا التجربة على السبورة. إذا في هذه التجربة سنأخذ واحد l'entonnoir à robinet qui contient de l'eau oxygénée. Donc l'eau oxygénée الصيغة ديالو H2O2، يعني تنبقاو نحطو قطرات منه في داخل واحد الحوجلة اللي فيها محلول ou bien la solution de permanganate de potassium acide، هو عبارة عن حمض. et on ajoute des gouttes de l'eau oxygénée، يعني كنزيدو قطرات من الماء الأكسجيني. تلاحظوا في الجهة المقابلة أنه مرتبط مع واحد الأنبوب اللي هو تيوبايسي، أنبوب اختبار مغمور بوسط الماء. تلاحظوا بأنه كيتصادوا فقاعات. هاد الفقاعات هادو دليل على وجود أو إنتاج غاز. في الأول ما كانوش عندنا فقاعات، من بعد أنا طلعت بأن الفقاعات كيطلعوا والنيفو ديال الماء كيهبط لتحت. إذا هادشي كيدل على وجود واحد الغاز ناتج. هاد الغاز هذا إلا بغينا نتأكدوا من النوع ديالو نقدروا نخدموا بواحد نجيب واحد الشعله اون فوا تنقربوها في الداخل ديال لو تيوب، يعني كتولي اكثر لمعانيه ولا اكثر اشتعالا. بالتالي هذا الغاز اللي كيساهم
أو اللي كيساعد على الاحتراق ديجا شفناه اللي هو غاز ثنائي الأكسجين. إذا هذه التجربة حاليا، إذا التجربة كما ترون في السبورة ديالنا الرسم مبسط حاليا. دونك عندي هنايا دولو أكسجيني في الأعلى، on ajoute des gouttes de l'eau oxygénée à la solution acide de permanganate de potassium. Oui, après quelques instants, on remarque que dans le tube à essai, on voit des boules de l'air. Alors, c'est un gaz qui se produit à partir de la réaction entre l'eau oxygénée et le permanganate de potassium. Ce gaz-là, c'est le dioxygène. Et on peut mettre en évidence le dioxygène avec une allumette enflammée qui devient plus brillant après le mettre dans le tube à essai. يعني ملي نديروها في التيب à essai داخل انبوب الاختبار تلاحظوا بان الشعله كتوهج. اذا هذا الغاز بطبيعه الحال هو ثنائي اكسجين. Donc on dit que le dioxygène dans ce cas-là c'est une substance synthétique. واخا انه في الطبيعه دونك عندنا المثيل في الطبيعه إلا أنه حالة صناعية. دونك لي برودوي سانتيتيك نقدروا نميزوا بين نوعين. لي برودوي سانتيتيك اللي عندهم ليكزومبل ان اوتر اكزومبل دون لا ناتور، يعني عندهم الانالوج ديالهم في او لا المثيل ديالهم في الطبيعة يعني دون لا ناتور. وكاين بعض المواد سانتيتيك qui n'ont pas des analogues dans la nature comme le plastique. Le plastique on peut le préparer avec des réactions chimiques. Donc pour préparer le plastique, les médicaments et les autres matières synthétiques, on utilise toujours, on les fait préparer à partir du pétrole. Donc pour le pétrole c'est une substance ou bien c'est une matière naturelle qui existe sous le sol. إذا البترول هو مادة طبيعية كتواجد تحت الأرض. إذا بغينا هذا البترول كنديرو المشتقات ديالو. Donc on fait la dérivation de pétrole, la dérivation du pétrole ou bien le raffinage, il s'appelle le raffinage. Donc nous le raffinage du pétrole. Donc le raffinage du pétrole. Le raffinage du pétrole, c'est-à-dire on fait la distillation ou la distillation du pétrole. كنجدو البترول كنديروه في واحد الفرن كبير اللي فيه درجه الحراره جد كبيره. اش كيطرى هذا البترول بطبيعه الحال تنسخنوه الى درجه التبخر يعني جيسكو لا فابوريزاسيون. اش كيطرى ليا تنلاحظ بان داكشي اللي خفيف كيطلع لفوق كما كنشوف في الشكل حاليا هنا. تلاحظ بان المواد الاقل كثافه تصعد نحو الاعلى اللي هما غازات من بينهم الغاز البوتان، غاز الميثان الى اخره. هاد الغازات هادو اللي هما غازات لهم استعمالات يوميه في المصانع في المطابخ في المنازل. اذا ايضا هناك بعض الانواع ديال الوقود اللي كتنتج كالكيروزين، ايضا عندي البنزين، ثم كاين ايضا هنايا الغازوال. هادو كلهم بالاضافه الى النفط او النفطه اللي هي القار ايضا كينتج ليا هنا في هذه الحاله. اذا بالنسبه لهنايا تلاحظ بانه هذه العمليه ديال التسخين ديال البترول دونك لو شوفمون او لا شوفاج دي بترول تلاحظوا بانه عباره عن واحد شنو كيطرى ليا عندي ماده في الاول كانت سائله ولات غازات تحولت الحاله ديالها. دونك عندي انا امام تحول، دونك عندي واحد التحول ولا اون ترانسفورماسيون فيزيك. هذا تحول فيزيائي. اذا فاش كنخرجوا مشتقات البترول ما كنديروش هنايا تفاعلات كيميائيه فقط، تنديروا التسخين. والتسخين كيساهم انه تيغير ليا الحاله الفيزيائيه ديال الماده ديالي. بالتالي المشتقات ديال البترول كلهم راه يمكنش نعتبرهم سانتيتيك. تنقولوا بان لي سانتيتيك هما اللي كينتجوا ليا عن ماذا؟ عن تفاعلات كيميائيه. اما مشتقات البترول بلاستيك الادويه الى اخره هادو اللي الا خديت غير الاساسي منهم اللي هما مثلا الغازوال، مثلا البنزين، مثلا الكيروزين، مثلا غاز البوتان. هادو كلهم الا جينا نسولوا اليوم او مشتقات البترول نقدروا نقولوا بانهم سوسون دي ماتيير ناتوريل، هما لي مواد طبيعيه. علاش انا ما ندخلش في تفاعلات كيميائيه باش ننتجهم؟
بالتالي تنتجوا لي فقط بتحليل حاله فيزيائيه. اذا عرفنا بان لا ماتيغ او بيان لا سبستون سانتيتيك هي لا سبستون فابريكي باغ لوم دون لي لابوغاتوار ا بارتير دي رياكسيون شيميك، يعني ضروري يكونوا تحولات كيميائيه. ما كانوش تحولات كيميائيه راه ما يمكنش نقول بان مثلا الغازوال راه عباره عن ماذا؟ عن ماتيغ سانتيتيك، انما هو ناتوريل. اذا هذا فيما يخص الدرس. اشكركم على حسن المتابعه، دمتم في رعايه الله وحفظه.